قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر قال أخبرني شريك بن عبد الله بن أبي نبر عن كريب عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما بعضهم قال بت في بيت ميمونة رضي الله تعالى عنها بعضهن ليلة والنبي صلى الله عليه وسلم عندها لأنظر كيف صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل فتحدث رسول الله صلى الله عليه وسلم مع لي ساعة ثم رقد فلما كان ثلث الليل آخر أو بعضه قال فنظر إلى السماء فقرأ إن في خلق السماوات والأرض إلى قوله لأولي الألباب ثم قام فتغدى واستنى ثم صلى 11 ركعة ثم أذن بلال بالصلاة فصلى ركعتين ثم خرج فصلى للناس الصبح. باب قوله ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لما قضى الله الخلق كتب عنده فوق عرشه إن رحمتي سبقت غضبي. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الأعمش قال سمعت زيد بن وهب قال سمعت عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنهما وعنهم يقول حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن خلقاتكم يجمع في بطن أمه 40 يوما أو 40 ليلة ثم يكون علقة مثله ثم يكون مضغة مثله ثم يبعث الله إليه الملك فيؤذن بأربع كلمات فيكتب رزقه وعمله وأجله وشقي أمس أو سعيد ثم ينفخ فيه الروح فإن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة لا يكون بينهما وبينه إلا ذراع ويسبق عليه الكتاب فيعمل عمل أهل النار فيدخل النار وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل عمل أهل الجنة فيدخلها